باهي اخواني، السلام عليكم. عندنا هذه التروتينات تشاومي، عندنا حليناها، نلقاوها تعمل بيب ضربة طويلة الأولانية وبعد 4 كعبات قصار تسمع فيها تزميرة الأولانية، تصويرة طويلة، والأربعة الأخرين. معناتها هذه الدياغنوستيك نتاعها تقول لنا اللي عندنا مشكلة في السنسور، في الفران سنسور. فما برشا وخيان اللي ما يعرفوهاش اللي الفران هذايا مانيتيك. الفران مانيتيك ضوي مليح تلقى له هنا سنسور يجيو 3 خيوط. هاو حطينا الفران هذايا، الليفيي تكسرت له وتلوحت، الليفيي تكسرت له، والليفيي نتاع الفران اللي هي اليد نتاع الفران تلقى فيها طريف فكير شون مانيتيك، طريف الايمون صغير تلقاه في وسط اليد. تو هكا سكتت، خاطر الفران هذايا يخدم فران مانيتيك، يعني بالثكي بالشون مانيتيك يوقف، يعمل فريناج للموتور. باهي ها باش نعاودو نحلوها. هذه سكرناها، عاودنا حليناها. هاي ملقاتش الليفي نتاع الفران. تو برشا عباد يمشيو للكالكيلات، يمشيو للكونترولير يمشيو يصلحوه، ولا يمشيو يقولك مشكل اخرى. باهي ها نعاونوكم احنا بالافكار هكا، التروتيناتات كثروا هذوما. نتفرج تو الليفي نتاع الفران يلزمها تكون فيها ثكير ايمون. هاكا سكتت، يعني هذاك الليمون هذاك هو يمشي مع السنسور الداخل، وكي تشد الفران يعمل شو مانيتيك للفريناج للعجلة، وكي تسيبه يرجع تخدم الموتور يدور. توا باش نعاودو نحلوه، هو موجود هنا، راهو نسكرو باش تهز الفوق وندورو فيه. عاودنا تو شعلناه، توا ساكتة على خاطر الفران. تو تكسيلاري لي شوية، ندور العجلة هنا واكسيلاري مثلا هاكا مفرينية، خاطر ما قراتش الشون مانيتيك نتاعها، ما قراتش الليمون. هاكا العجلة دارت. تو العجلة دارت معناتها خاطر موجود الليمون نتاعها موجود، يعني الفران نتاعها، المانو نتاع الفران ماهوش يطلع فوق. المانو نتاع الفران ماهوش ميكانيزم، المانو نتاع الفران بالشون مانيتيك. توا منو هكا عاملين في السكوترات الجدد